بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. طليت عليكم اليوم يا حبيباتي الغاليات، راح نبدا لكم ونقول لكم شوفوا واش هذيك الشقالة هذه راهي جاتني هدية من عند وحدة، راح نقولها ان شاء الله تشربي من ماء زمزم. شوفوا راح نقول لكم مرحبا بكم يا حبيباتي بالمشتركات الجدد، يعني كل ما نطل نلقى مشتركات دخلوا عندي فرحتوني ان شاء الله، وربي ان شاء الله يفرحكم كيما راكم تفرحوا فيا، ربي يفرحكم في الدنيا والاخره. وراح نقول لكم اهلين وسهلين يا حبيباتي جدد، ولا كيما يقولوا القدم راني ما نقدرش نفرط فيكم، وراني والفتكم يا حبيباتي، وانتم اللي تنحيو عليا الغمه وانتم اللي تنحيو عليا الغبينه، وانا ثاني نحاول كل امكانياتي باش نزهيكم يا حبيباتي، لانني كي نطل ونشوف التعليقات نتاعكم هذوك يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ربي يفرحكم ربي يفرحكم، وربي ان شاء الله ينصركم يا رب العالمين. هذه الشقاله حنا رقص غاسيت كدران وكي غاس كدران وزدت شريت لها السيبور هذاك. واش نقول لكم انايا شكون اللي كيف تحب الماء تاع القطران، انا نموت على الماء تاع القطران هذا. اخي السيبور المره اللي فاتت قلت لكم تشوفوا كي قلت لكم رحت للطاقه هكاك وما هزيتش معايا صبرت، هذا راني شريته من المعدر، شريته ب50,000 كي خرجت لقيته وشريت القطران، قلت هيا نكملها التويل تاعها فرد ضربه على ضربه واحده. يعني شوفوا نقول لكم يا مرحبا بكم كامل، نزيد نعاود نقول لكم وشوفوا يا حبيباتي والله راكم شوفوا نقول لكم راكم في قلبي وراكم على راسي، وكل وحده يعني كل خطره نجاوب وحده وكل خطره نحط وصفه اللي طلبتوها مني هكذا باش نقدر نلبي لكم يعني الرغبه تاعكم، وكل ما نقدرش يعني في فيديو واحد يعني باش كيما يقولوا ندير لكم كلش. اليوم راح نجاوب على هذيك واحد المشتركه اللي قالت لي باللي على عجوزتها، قالت لي راجلها يتبع امه بزاف، يعني حتى كي تروح للطبيب ولا تروح عند ماليها ولا خرجت مع امها يعني العجوزه تدخل روحها وما تشتيش يا حبيبتي. راح نقول لك يا اختي العزيزه ارواح، يعني راح نهضر معاك كيما يقولوا نهضروا مع بعضنا وننصحوا بعضنا بظرافه، وما راني كيما يقولوا المعني حتى على وحده، هذا مجرد نقاش يعني مفتوح للجميع. وهذه الحوايج هذو والمشاكل هذو هم كاينين يعني في المجتمع تاعنا، يعني كاينين بزاف مشاكل. راح نقول لك يا اختي العزيزه، انتي زوجتي ابنك باش يتهنى وتفرحي بيه وتقولي باش يدير الدار ويولد الولاد ونتهنى مادام تشوف عيني، وانتي يا الطفله هذيك جبتيها بالبارود وجبتيها بالكورطاج وجبتيها بماليها، ماهيش شجره بلا عروق، وجبت كيما يقولوا ما جاتش هي مسكينه برجليها، انتي اللي رحتي جبتيها وفرحتي بها ودرتي العرس وكل شيء. وعلاه يا حبيبتي انتي درك هكا نقولوا دخلي بين المراه بين بنك وعروستك، على راح تدخلي بيناتهم، يعني هما كيتزوجوا ذاك كانت عندهم احلام ورايحين يشاوروا، رايحين مهما صغار رايحين يشاوروا مع بعضهم ويكون الحوار مع بعضهم باش يبنيو الدنيا، باش يمشيو مع الدنيا هذه ويبنيو يعني الدار وكل شيء. وانت يعني بطريقتك هذه يا حبيبتي، يعني واش نقول لك يا اختي العزيزه، انت بالطريقه هذه تاعك راح تمحي شخصيه ابنك وراح تخليه يمشي بشخصيتك انتيا، وتعود شتي نقول لك ما عنده حتى شخصيه، لازم يغير بهذا. علاه انتيا كما يقولوا اجبدي روحك، صح تدخلي في حوايج اذا كان شتي يضربها تدخلي بالتي هي احسن، ما تضربش بنت الناس والله كش ما راكين هي مثلا ما تخدملكش، اذا كان راهي معاك في الدار قولي لها على ما تخدمي ليش وكل شيء، بصح يعني اذا كان هي راهي بدارها ولا شتات معاك وما كان والو يا حبيبتي واش راح نقول لك، كما يقولوا اجبدي روحك خليهم هما يشيخوا مع بعضهم باش يكون بين بنك ويكون ومرته يكون الحوار باش يتفاهموا، باش هما اللي رايحين يبنيو نهار كي راحوا كيما قالوا في العقود يا اخي، هما اللي سنيوا مع بعضهم، ما كاينش انتيا اجبدي روحك يا حبيبتي. واش راح نقول يا اختي العزيزه، احنا كل عندنا كيما يقولوا عندنا العرايس بصح، شوفي نقول كل وحده تجبد روحها وكاين حدود، خليه هو يتشاور هو ومرته، هو اللي رايحين يبنيو الدار، هما اللي رايحين تكون بيناتهم الموده والرحمه ويتفاهموا بيناتهم. وانت كي تدخلي بطريقتك هكا كيفاش يعني حتى هي لهنايا شوف راح نقول لكم، حنا راح نروح عند خالتي راح نطلع عليها مريضه، راني لهنايا انا والمازوزيه احنا لبسنا قشنا ودرك رايحين نروحوا عند خالتي باش نطلعوا عليها. وكانوا واش نقول لكم مرحبا بكم عند خالتي وعندها بنت عند بنتها، شوفوا استقبلتني احسن استقبال وحطت لي قطوات ما شاء الله. بنت خالتي هذه راهي شوفي نقول لك تخدم
الحلويات ما شاء الله. انا الكاطو ما نشتيش بصح كاطوها ما نكذبش عليكم، عييت نشبعوا. ولادها فرحوا بيا ملي رحت هما من هاد الايامات هما وسيله الشاويه علاش عليك قيمنا يدي الطرف قوم انا درت نخلص، وفرحوا بيا بزاف بزاف. وراح نقول لك يا خالتي ربي يشفيك وربي يعافيك ان شاء الله، وربي ان شاء الله. وتلاقيت مع عجوز ثاني، عجوز بنت خالتي، حنا يعني فاميله كل في بعضانا، شيخنا قصرنا جبدنا على بكري، عندنا بزاف كيما يقولوا ما تلاقيناش من شتو كورونا هذه والموت هذه وكل شيء. والله العظيم شتي فوت النهار ولا اروع عند بنت خالتي، وهذه هي خالتي العزيزه. راح نقول لك ربي يحفظك وربي يعطيك صحتك وربي يطول في عمرك. وثاني عجوزتها ما شاء الله استقبلتني احسن استقبال وفرحوا بيا وحاولوا يحكموني العشاء. قلت لهم ان شاء الله المره الجايه. وما ننساش الكتكوتات هذوك الصغيرين واش داروا معايا. الشاويه جات عندنا. قلت لك فوت النهار ما شاء الله ما شاء الله. هاني نزيد نعاودها لكم، هذه راهي ام براء، راهي تخدم الحلويات. اللي بغات تدخل الفيسبوك ها راهم الحلويات تاعها ما يتعاودوش. ومحلى اللمه يعني مع الفاميله والقعدات يعني ما شاء الله ما شاء الله. واش راح نقول لكم. وهذوك البنيات الصغيرين يروحوا عندنا لهم من هاد الايامات في زوج ناتهم تاع الاب وتاع الام، ويقولوا لهم نديروا لكم وسيله الشاويه. قالت لكم يبداو في التليفون هكا ويقولوا لي براء قال لي طلقتي الفيديو. قلت له شوف الفيديو. انا نطلق له على الستة وقول ماما كدير لك. تكلمت ماما قالت لي نقول لك حاجه يا ما ندير لهم ولا يديروا وحدهم يعرفوا يعني يدخلوا لي. ما شاء الله ما شاء الله. يعني انا فرحانه بزاف، يعني حتى الاولاد الصغار يحبوني الحمد لله يا رب العالمين. وهذه من غدوه خرجت للطبيعه. واش راح نقول لكم اللي ماتوا في الحرائق ربي يرحمهم وربي يستر بلادنا. شوفوا يعني الطبيعه ما اجملها يعني وما احلاها. ونرجع للموضوع تاع العجوزه هذيك ولا هي. راح نقول لك يا اختي العزيزه خليهم يتشاوروا مع بعضهم. واذا بغيتي انتيا شوفي بنكي هنا، اذا كان بغيتي بنكي هنا انتهلاي في المراه نتاعو. درك انتيا كي تروحي تقولي له وعلاه خرجتها وعلاه شديتها وكل شيء، هو كي يدخل عند مرته ويولي يتقابض هو وياها ويقول لها امها قالت لي هكا، تسمى انت اللي راح تخلي بنك بين نارين. هذه مو وهذه مرته. انت صح مو ولا تقول لهما اف، وهذيك مرته ام وليداته ما يقدرش يفرط فيها. علاه ما تخليش بنك تخلي له راحه البال وتخليها هذه تعيش حياتها يا حبيبتي تعيش انا شوفي ما نكذبش عليك والله العظيم انا عندي العروس ويتبع فيا قسما بالله العلي العظيم. شوفي جامي دخلت لها وجامي جات تخرج. بالعكس انا نخلق الخرجات ونقول لها روحي يا ساره نخرجوا مع بعضنا. جامي تسمع فيا والله جامي دخلت لها بينها وبين بني يعني هكا. ونقول له علاش ديتها والله علاش راحت والله نحبها تلبس نحبها تخرج نحبها كيما بغيت انايا. درك بغيت للدرك راني بغيت نلبس وبغيت نخرج وبغيت نزهى وبغيت نعيش علاش بنت الناس يا بنت الناس. حطي روحك درك انت لو كان عندك بنتك درك عندك اكيد عندك بنتك وعند تما العروسه تعاملها هكا. اسكو انت تحبي ولا ما تحبيش اخي؟ ما تشتيش تحبي بنتك تجي عندك وتحبي زيد بزياده. اذا كان خرجت مع امها اي ما خرجتش مع الناس غرباء. شوفي امها ما كيش انت راح تحبيها اكثر من امها، لان الام شتي نقول لك الحب تاعها لا ينتهي لولادها. شتي نقول لك حاجه يبا يا حبيبتي واش نقول لك حاجه يا اختي العزيزه. احكمهن يمانم احكم السبع النم الظل هزل لي تنم ما قال لاش تخام تنم ماش مدي خام تنم دبارش فلاس نتا ديه دار الناس وما قال له لا يذم تجي لي سنودانه تعاش مسكينت ما يعني يا شمي ما بغات تروح غير ما شمات وليدها تبدد. ان شاء الله ربي يجيب الخير ان شاء الله. وسمحوا لي يعني واش نقول لك انا راني هذا مجرد نقاش وخلاص. اليوم راح نقول لكم شوفوا على الدلع راح نضرب لكم على الدلع. بزاف الناس اللي صارت لهم يقول كي كليت الدلع تسمم يعني اي هذه يعني المأكولات هذو اللي خلقهم رب العالمين ينبتوا فوق الارض راه اكيد يتعرضوا للفضلات حاشاكم تاع الحيوانات ويكونوا يعني من برا بعد يهزوا الميكروبات. يبقى شوفوا واش راح نقول لكم. شوفوا اولا كي تجيبوا الدلاعه اغسلوها مليح اذا كان فيها الغرقه احكميها حتى بالخزم حتى ديري لها ايزيس وديري لها شتي نقول غسليها مليح دوشيها على برا كيما يقولوا. وكي تجي خاطر ماشي لو كان ما تغسليهاش وتجي تقسميها هذوك الميكروبات اللي على برا انت كيما ديري الموس هذاك راح يدخل لك الميكروبات هذاك هو اللي يدير التسمم يا حبيباتي الغاليات. وهذه نصيحه راهي من قلبي وكيما يقولوا هذه راهي النصيحه هذه بكري على بالي فيها. ما تنسوش باللي راني كنت انا حاكمه لجيان اني كنت نخدم في الوقايه يعني هاد الحوايج بزاف اللي راني كيما يقولوا ربي ان شاء الله يقدرني. وكل خطره نعت لكم حاجه
واش راح نقول لكم يا حبيباتي؟ هنيوا ولادكم وهنيوا بناتكم، وما تحوسيش يا حبيبتي على المشاكل. خلي بنت الناس تعيش. بنت الناس راهي في حيره، راهي مشتاقه باغيه تخرج مع راجلها، علاه انت تحرميها وتبقاي تقولي لها ما تخرجيش وما ديريش وما ديري؟ خلي. وشوفوا نقول لكم حاجه، اللي بغات ولدها يهنا تنتهلا في مرته. واش راح نقول لكم؟ سلام حبيباتي.